السلام عليكم. هذا الفيديو هذا خصصته للدوش وما ادراك ما الدوش اللقطوط وما ادراك ما الدوش اللقطوط. الدوش اللي كاع الناس تيجيهم صعيب باش انهم يدوشوا القطوط ديالهم بسبب الانفعال ديالهم تحت الماء. انا غادي نشرح لكم الطريقه ديال استحمام القطط ومده استحمام القطط وشحال من مره غادي تحمموا في حياته اولا شحال من مره غادي تحمموا في الشهر. خصكش تدوش ليه ديما. انا اغلبيه الناس تيقول لك خذ واحد المش، خصك تولف ليه الدوش من الصغر. ملي كان صغير خصك ديما تدوش ليه باش الا كبر يولف لك الدوش ويبدا يدوش ديما. هاد القضيه هادي ما كايناش. المشاش ما تيحملوش الدوش، واخا دوش ليهم كل نهار كل نهار كل نهار ما تيحملوش الدوش. والمشكل هو انه بزاف الناس تيدوشوا لهاد المشاش، تيدوشوا لهم ديما وتيدوشوا لهم بطريقه خاطئه. تيقدر يموت هو بسبب هذاك الدوش، ولا تيقدر يمرض بسبب هذاك الدوش، ولا يقدر يجي شي مرض جلدي بسبب هذاك الدوش. باش نكونوا واضحين، حيت هما تينقيو راسهم براسهم. الا بيدوش ليه تقدر تدوش ليه مره في 20 يوم، مره في 15 يوم. الا كنتي تدبي زعما فيه ريحه الشامبوان وفيه هادي، دوش ليه مره في 15 يوم. وماشي دوش ليه دير ليه الخرقه ودير ليه الصابون بلدي ودير ليه الشامبوان ودير ليه داكشي كامل. لا، تتمشي لانيمالغي كتشري ليه الشامبوان ديال مثلا عندك مش تشري شامبوان ديال المشاش اونتي تيك اونتي بوس، ما فيهش الريحه ديال، ما فيهش الريحه اللي غادي تضرو وما فيهش الحاجه اللي غتضرو في عينيه. تيكونوا ما بين 80 درهم حتى 120 درهم وانت طالع على حساب بيدجي ديالك. يعني المهم بالنسبه لهذوك داكشي ديال المشاش والكلاب والحيوانات في الانيمال غي كون معول داكشي لي برودوي دونتروتيان عندك من 60 درهم وانت طالع. خصك تاخذ ليه الشامبوان ديالو ونزيدك، ماشي دير ليه شامبوان تغطسو في الشامبان وتبدا تفرك ليه وتحك ليه ودير ليه. حيت انا شفت فيديوهات ديال شي ناس فريمون تخلع، تيشدوه تيديروا ليه الصابون البلدي ويفكوه ويديروا ليه ويحكوه تقول فيه ما عرفت شنو فيه. هو راه تينقي راسو راه فاش كدير ليه هكا كيتاذى. تشدو تدخلوا للدوش، وبعدا اصلا الا بغيتي ديرو في الدوش راه خصك ديري طابيه وخصك ديري طريقه ديال الاستحمام وزيد. يعني غير كدير ليه واحد الشامبوان تخوي عليه الماء دافي، دير ليه شامبوان دغيا وتعاود تخوي ليه الماء دافي دغيا تمشط ليه دغيا تنشفو دغيا. يعني عندك واحد 10 واحد 6 دقائق خصو تلقاه صافي كمل الدوش وحطيتيه حدا شي شوفاج، نشفتيه مزيان بالفوطه وشعلتي شي شوفاج حداه باش ينشف دغيا. اولا السيشوار الا ولفتيه ليه من صغر يقدر يتقبلوا لك، حيت هما تيخلعوهم الصوت ديال السيشوار. تديروا ليه غير شويه وكتحبس وتخليه هو راه غادي ينشف راسو. راه ها هو شتي، ها هو تيغسل راسو كل نهار، تلقاه في الصباح وفي العشيه تيدير هكا. داكشي باش قلت لكم الدوش ماشي مهم، مره في 15 يوم كافيه ومازال بشروط. يعني كيف قلت لكم هاد الدوش هذا خصو يكون مره في 15 يوم. كيف شفتوا راني وريتو لكم تينقي راسو في الصباح وفي العشيه. يعني الى من الاحسن انه الا بدوشوا ليه مره في 15 يوم ومازال بشروط. يعني في هذيك داك الدوش ديال مره في 15 يوم ما ديروش ليه الماء كتير وما ديروش ليه الشامبوان كتير وما تعطلوش في الدوش، حيت حتى هما تيضربهم البرد وتيجيهم الرواح وتيقدروا يجيهم امراض خطيره ديال الصدر الى ما غير ذلك. والا تسبب في هادشي غادي خصك دير فيتيرينير وغادي تزاد عليك مصاريف كثيره بزاف. تعرفوا راسهم غادي يدوشوا تيوليو تيغوتوا تيخرجوا ضفارهم تيوليو تيبغيو يهربوا لك من الدوش. يعني اشنو تيخصك دير؟ اول حاجه البلاصه فين غادي تدوش ليه خاص تكون فيها طابيه ديال الدوش. طابيه باش الا جاب الله خرج ضفارو وبغى يحط رجليه يمكنهم تيحطوه فوق الطابيه ما تيزلقوش ليه سكيفي ما تيحسش بالخطر ديال انه ماشي ستابل، ديال انه الا بغى يهرب ولا شي حاجه تيبدا تيزلق في الدوش. لا، تحطوه فوق طابيه وتحطوه بالخاطر وما ديروش ليه الرشاش. انا تنعلمكم الرشاش راه تيخلعهم وداك الجلد باش تتخوى الماء من داك الرشاش تياديهم في الجلده ديالهم. تديروا بانيو سطل اولا بانيو تديروا فيه الماء دافي، ما يكون بارد ما يكون سخون، الماء دافي جدا يعني دافي بزاف. تديروا فيه الماء دافي وواحد السطيله صغيره تديروا فيها بحال ديك السطيله د لودو، تديروا فيها شويه د الماء دافي مع شويه ديال الشامبوان الخاص بالقطوط. شويه الشامبوان الخاص بالقطوط تترغويوه. اش تديروا؟ تشدوا واحد الطاسه تديروا ليه الماء دافي نقي تديروه ليه تتخويو عليه، ولكن ماشي تتخويو عليه هكا باخ بشخراخ بخ وكلشي وجهو يعمر وكلشي حالته تعمر وتخنق ودير
تما غادي يولي اغريسيف، وتما فين غادي يولي يقمش ويقدر يقز عليك، ويقدر يبدا يدير شي تصرفات اللي هما صعابين بزاف. انا غادي نوريكم منين انا نوريكم في القط ديالي منين غادي خصكم تبداو تخويو الماء الا بغيتو تدوشوا القطوط ديالكم. راه ما يخلينيش، خصني نزرب عليه. هذه هي البلاصه اللي غادي تخويو فيها الماء من هاد العنكره، وانتم نازلين لتحت هنا فين غادي تبداو تخويو الماء الا بغيتو تدوشوا اليوم. وتفاداو هاد المنطقه ديال الراس وديال الودنين والوجه، لانهم ما تيحملوش الماء يقيس لهم وجههم. يعني الماء غتبداو تخويوه من هنايا وتحاولوا الراس تطلعوه بحال هكا باش النيف ديالهم تيكون محمي من الماء. صافي وكتدوشوا ليهم، تتفوتوا المنطقه ديال الراس. منطقه الراس تفوتوها باش الماء ما ينزلش ليه النيفو اولا لعينيه وهو يتخلع وتولي تجيكم عمليه استحمام صعيبه بزاف. تدخلوا ليه الماء دافي، من بعد كدوزوا عليه مشيطه خفيفه، دوك المشيطات اللي كيكونوا رطبين خفيفه، تدخلوا عليه 6 طاسه ديال داك الماء اللي فيه الصابون، تديروا ليه هكا غير بشويه بيديكم، تيدخل ليه الصابون شي شويه غير شويه ماشي بزاف، ومن بعد تدوزوا عليه مشيطه بهذاك الصابون وتدخلوا الماء دافي. تدخلوا الماء دافي تحاولوا تغسلوه كامل من داك الصابون، ما يبقاش فيه صابون، حيت من بعد فاش يخرج من الدوش غادي يبدا يلحس راسو باش انه ينقي راسو، حيت هو عند راسو نتوما راه وسختوه فاش درتو ليه الدوش ماشي نقيتوه، يعني باش ما يبقى ليه حتى حاجه من داك الشامبوان في الذات ديالو. من بعد فاش غادي يتنقى كامل غادي تفرشوا واحد الفوطه اللي كتكون خاصه به اولا جوج فوطات خاصين به. فوطه غتشدوه غادي تحطوه فوق منها وغادي تلويوها عليه، وغديروا ليه الفوطه الثانيه يتكركم فيها كامله لداخل باش تقدروا تحكموا فيه، لانه تيكون باقي مخلوع ويقدر يخرج لكم من الدوش ويعمر لكم الدنيا بالماء. وانتم راكم عارفين خصكم تبداو تنشفوه، خصكم تبداو تجفوه، يعني تتحطوه في قاع الدوش، تتحطوه في هذوك الفاطي كتكركموه بحال شي كويره وكتخرجوه تبقاو شادين واحد شي شويه وبقاو تمسحوا ليه بدوك الفويطات، تمسحوا ليه وحطوه في شي بلاصه اللي فيها الشمس. الا كانت عندكم الشمس في الدار او يدوش غتحطوه في شي بلاصه فيها الشميشه بحال هكا، حيت انا تدخل عندي الشميشه من الشجم، شي بلاصه فيها الشميشه بحال هكا، اولا غادي تشعلوا ليه الشوفاج. انا غنوريكم الشوفاج اللي كاين عندي، اولا شي بلاصه اللي فيها الشوفاج، وما تحطوش قريب للشوفاج باش يتحرق لكم، لا حطوه بعيد على الشوفاج وشعلوا ليه الشوفاج بواحد الطومبيراتور اللي صغيره دافئه، وخليوه هو غادي يحس بالراحه قدام هذاك الشوفاج وغادي يبدا يلحس راسو هذا هو الشوفاج اللي كاين عندي انايا. سواء غادي ديروا ليه الشوفاج، سواء غادي ديروا ليه فلفله يكون فيها الهواء يكون دافئ شيئا ما يكونش بارد، حيت غيضربوا البرد، وما يكونش سخون بزاف حيتاش غادي يعذبوا، ويكون بيان سور تكون بعيده عليه بزاف. بالنسبه للشوفاج انا عندي هذا اللي فيه 3 ديال البالي تيسخنوا، تتحكم فيهم من هنايا. بالنسبه للقط ديالك الا بغيتي دير ليه الشوفاج غدير ليه بوله وحده الوسطانيه هي اللي غتشعل، وغادي تكون مسافه على الاقل بين القط ديالك وبين الشوفاج 1 متر باش الزغب ديالو ما يتحرقش، حيت تيكون الزغب مازال فازق، ومع السخونيه تيكون واحد التفاعل ماشي هو هذاك سكيفي 1 متر بينه وبين الشوفاج، وهو بنفسه غادي يحس بالراحه النفسيه وغادي يقدر يعاون راسو وينشف راسو الراسو باش تفاداو السيشوار. لانه انا هذه الطريقه اللي كندير معاه باش كنتفادى ليه السيشوار، لان السيشوار تيخلعهم بزاف وتيدهشهم بزاف، سكيفي حتى ديك الدوش ديال المراه في 15 يوم ما تلاش مازال غادي يحمل حتى يدخل لكم للدوش. صافي هذا مكان. والا كنتو نتوما مثلا تبغيو دائما تنقيو وهما مكتفينش به انه هو تينقي راسو براسو، كاينين دي لانجيت سون بارفان و سون بارابين، تيكون بحال ديال الدراري الصغار، ما فيهمش الريحه وما فيهمش الماده ديال البارابين. هذوك لي لانجيت تعودوا تمسحوا ليهم بهم كل نهار، مثلا يديهم رجيلاتهم ظهرهم وهذا ودغيا تينشفوا، حيت لي لانجيت تيكون فيهم غير شويه ديال الماء. هادشي باش تكونوا مقتنعين ان القط ديالكم نقي بزاف. هذا مكان. وهنايا غادي نساليو هذا الفيديو هذا، وكنتمنى يكون عجبكم، وان شاء الله نجيكم في فيديو اخر بمعلومه جديده اخرى.